يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحفي ولساني، عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي من تلك البقاع الطاهرة ومن بطحاء مكة وجبال اليمن كانت انطلاقة شريان حضارتنا النابض ووجه ثقافتنا المشرق، حيث تتجلى فيها عظمة التراث وتتدفق فيها شلالات العطاء. هي سيدة اللغات، اللغة العربية. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. وفي الذكرى السنوية لليوم العالمي للغة العربية قامت جمعية عشاق العربية بجهد المقل لأداء واجبها تجاه هذه اللغة العظيمة. اتجهنا إلى العديد من الجهات، الجامعات والمدارس، وتحدثنا إلى الشباب ووجدنا لديهم الاهتمام الكبير باللغة العربية، وسجلنا بعض المقاطع. والتقت الجمعية بالأساتذة والمتخصصين بتعليم اللغة العربية لإجمال مقترحاتهم وتوصياتهم لرفع وعي الشباب بأهمية لغة اقرأ. نصيحتي للأساتذة في الجامعات المختلفة أن يهتموا بتدريس الكلام والحديث والفهم والاستماع كعنصرين أو كما نقول مهارتين من أهم مهارات اللغة العربية وخاصة في باكستان. أريد أن أبعث برسالة إلى المتخصصين في هذا اللسان وفي هذه اللغة بإعادة النظر في معارفهم، ولا نريد أن نكون مثل ذلك الأعرابي الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويتعجب من بعض ألفاظ القرآن الكريم لجهله هو، فقال: يا محمد، ما لي أرى في هذا القرآن الذي تدعو به ألفاظا ليس من لغة العرب؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أين هذا في كتاب الله؟ فقال له مثل كلمة كبارة وكلمة قسورة وكلمة عجاب. فالرسول صلى الله عليه وسلم قبل أن يرد، هناك أحد الأعراب جالسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ويريد أن يتحدث، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يسكته، فلما أسكته مرارا قال له الأعرابي الآخر: أتهزأ بي يا ابن قسورة العرب وإني رجل كبارة؟ إن هذا لشيء عجاب. ولا شك أن معرفة دلالات اللفظ وإشارات اللفظ تزيد من معرفة الإنسان ويقينه وإيمانه. ويجب على الشباب خصوصا أن يعيدوا عرض اللغة العربية على الناس، فهناك وسائل مستحدثة يمكن أن يصلوا بها إلى الناس جميعا عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي. أن يكون
التحادث والتواصل باللغة العربية، نريد أن نفرض لغتنا العربية ونضعها في مكانها اللائق بها. بعض أرباب اللغات الأخرى فرضوا لغتهم على العالم بأن جعلوها هي اللغة الرسمية لمكاتباتهم ومحادثاتهم، فمن أراد أن يتعامل معهم فليتعلم لغتهم. وكان هذا يعني حقيقا بأهل اللغة العربية. مهارة التحدث يأتي بكثرة الحديث باللغة التي يريد الإنسان أن يتعود أو أن يتحدث بها، حتى يتعود لسانه على تراكيبها وعلى مفرداتها وعلى مخارج حروفها، المخارج الصحيحة. أطفأت قنديل أحزاني فمن انطفأ، لم أذرف الدمع كي لا أشمت الملأ، سواني الله من نور وأودعني سرا أباهي به الصلصال والحمأ، وقال للألسن الأخرى ألن تدري ويا محمد اقرأ جل ما قرأ. فقد بادت معظم اللغات الإنسانية القديمة، وبقيت اللغة العربية حية منذ بضعة آلاف من السنوات. وإذا نظرنا إلى اللغة العربية فإننا نجد أنها استطاعت أن تحتفظ خلال 15 قرنا بمفرداتها ونظامها التركيبي وصفاتها وطبيعتها وأنساقها الأسلوبية كما كانت منذ نزل القرآن الكريم، وهي لغة شريفة يتحدث بها أكثر من 350 مليون عربي، فضلا عمن يتحدث بها من غير العرب سواء أكانوا مسلمين أم غير مسلمين. وقد استطاعت اللغة العربية أن تخرج مع الإسلام إلى آفاق الدنيا الرحبة خارج حدود الجزيرة العربية، فحلت اختيارا لا إجبارا محل اللغات المحلية في مصر والشام والعراق والسودان وليبيا وتونس والجزائر والمغرب وموريتانيا، كما صارت لغة الثقافة والعلم والأدب قرونا عديدة في بلاد فارس والأندلس والهند. الله الله آياتنا الرسول قدوتنا القرآن دستورنا الجهاد في سبيل الله الموت في سبيل الله أسماء أمانينا. وقد استطاع الفلاسفة المسلمون أمثال الفارابي وابن سينا وابن رشد أن يحافظوا على التراث اليوناني وبخاصة تراث أرسطو من الضياع خلال القرون الوسطى. ولا شك أن تعلم قدر من اللغة العربية فرض على كل مسلم أو واجب على كل مسلم حتى يستطيع أن يقيم شعائر دينه من صلاة ودعاء وتلاوة للقرآن. هذه اللغة تخاطبكم اليوم بلسان الحال وتقول لكم يا أمة الإسلام حافظوا علي بحفظكم لكتاب ربكم، فمن حفظ القرآن جمع محاسني وحسن بيانه ورق أسلوبه. حافظوا علي بحفظكم لسنة نبيكم، فإن فيها فصاحة اللفظ وجودة المعنى. حافظوا علي بأن تملأوا مجالسكم بخطب الصحابة الكرام الأجلاء. يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني. والتقت عشاق العربية بالشباب من الباحثين والأدباء والصحفيين في مسعى حثيث لدعم المعاصرة حين تعني الارتقاء، والأصالة حين تعني الانتماء. وروحي أحرفي ولساني الضاد فخري. وإنني أنصح الأساتذة والطلاب وأوجه لهم رسالة بأن يتبعوا ما يصدر الآن في مواقع التواصل الاجتماعي والمجموعات الأدبية الافتراضية، فإنها تنتج أدبا عظيما
وأدبا جميلا فيه الحلو والمالح ولكن حلوه كثير أيضا، وأن يتابعوا مفرزات المسابقات الكبيرة كأمير الشعراء وشاعر البردة وشاعر عكاظ ومسابقة كتارة وغيرها من المسابقات الأدبية والسنوية التي تفرز وتقدم مواهب جديدة ومواهب نابضة بالحياة. التاريخ في باكستان أو في شبه القارة الهندية إذ دخل الإسلام تقريبا مع المهلب ابن أبي صفرة، كانت البدايات عام 40 للهجرة، محمد بن القاسم سنة 93 للهجرة. عاطفيا جميع المسلمين وليس فقط مسلمي باكستان، جميع المسلمين مقترنون باللغة العربية، اقتران الضياء بالشمس واقتران النور بالقمر. الأسماء التي نسمي بها الأطفال أغلبها عربية. أما بالنسبة للحال، اللغة العربية في باكستان مقيدة في المدارس الدينية فقط أو الجامعات الحكومية أو حتى الخاصة، لكن بشكل قليل جدا. وبالمناسبة قديما كانت عندنا طالبة أندونيسية اسمها أنا سالكة طريقة الأزهرية. فالأساتذة كانوا يسمونها سالكة، كانوا يسمونها سالكة. اسمه رأيت طالب اسمه حسبي الله. تمام. بصورة عامة وفي باكستان. هذا النقطة الأولى. النقطة الثانية، ما هي اقتراحاتك لي؟ ونرجو من المختصين وأصحاب القرار أن يضعوا دليلا يحوي هذا الدليل على القصائد والدواوين الشعرية وأهم الشعراء منذ العصر الجاهلي حتى نهاية عصر الاحتجاج. هذا الدليل بشكل عام يحتوي على شعر النقائض، شعر المعلقات في الجاهلية، والشعر العذري، والشعر العمري، وشعراء الحماسة. الاحتفال بيوم واحد للغة العربية لست معه. لغتنا العربية لغة العمر كله، لغة الهوية، فنحن أمة جنسيتنا الإسلام ولغتنا العربية ودستورنا القرآن. أن النحو الذي يقدم للمبتدئ وغير المتخصص في مناهجنا الحالية غير ملائم، لأنه لا يدرس مستويات اللغة وتدرجها من اليسير إلى الأقل يسرا أو الأكثر تعقيدا. هناك مسائل كثيرة لا تتعلق بضبط اللسان وهي الغاية من النحو، مثلا علامات الإعراب الفرعية شوش ذهن الطالب تماما، المثنى وجمع المذكر السالم، جمع المؤنث السالم، والممنوع من الصرف. هذه مسائل يجب أن تؤخر حقا. التفصيل الممل في الإعراب الذي لا علاقة له بضبط اللسان، إذا ظرف لما يستقبل من الزمن خافض لشرطه منصوبا بجوابه في محل نصب على الظرف، يعني هذا تعقيد حقيقة لا يحتاج إليه الطالب. فلا عين إلا وهي عين من البكاء، ولا خد إلا للدموع به خد. ووجه عشاق العربية من الطلاب دعواتهم للشباب في أنحاء العالم للقيام بدعم اللغة العربية. تعالوا أيها الأحبة، نقف في صف واحد ونصبح يدا واحدة لتحقيق هدف واحد، وهو نشر اللغة العربية. فإن اللغة العربية ليست لغة قوم ولا لغة بلاد، وإنما هي لغة عقيدة ولغة أمة يفتخر بها العجمي قبل العربي. هل في لغات الكون كاللغة التي يسمو بأحرفها كلام الله؟ أمي هي العربية، والعربية هي لغة الأم، فكيف يمكن للمرء أن يستغني عن أمه وهي التي يقوم فيها روحه؟ يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله
رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق زدانا وبه ظهر الحق وبانا برسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله، وأنت كيف حالك؟ أنا على أحسن حال. ما اسمك يا أخي؟ اسمي محمد صديق، وأنت ما اسمك؟ اسمي ثاقب الله. من أين أنت؟ أنا من مدينة بشاور، ومن أين أنت؟ هل أنت مقيم في المدرسة أم تتردد عليها؟ ما أنا بمقيم في المدرسة، بل أختلف إليها كل يوم. هل بيتك قريب من المدرسة؟ لا، بل بيتي بعيد عن المدرسة. وتوجهت عشاق العربية إلى المدارس العربية في أنحاء باكستان، والتي تعد الحارس الأمين للغة العربية في مناطق باكستان المختلفة. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يجب على مدراء المدارس وأربابها إنشاء المعاهد في مدارسهم لتعليم اللغة العربية. وثانيا أن نحفز الطلاب على الاستفادة من الإجازات السنوية في إتقان اللغة العربية والخط العربي والقواعد الإملائية. الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أنا طالب علم أدرس في جامعة المحمدية منذ 6 سنوات، وأريد أن ألتحق فيما بعد في اللغة العربية وأنا أدرس، والأساتذة ما شاء الله. والذي نشدها أبو زيد السروجي في ذمة دينار. تبا له من خادع مماذق أصفر ذي وجهين كالمنافق، يبدو بوصفين لعين الوامق، زينة معشوق ولون عاشق، يدعو إلى ارتكاب سخط الخالق، وحبه عند ذوي الحقائق يدعو إلى ارتكاب سخط الخالق. وهل لمن يقذفه من حالق، قال له القول المحق الصادق، لا أرى في وصلك لي ففارق. ونرى أن يحتاج إلى تعلم اللغة العربية، فعلينا أن نراعي الجانب السلوكي وجانب المهني وجانب المهاري وجانب الوجداني، فحينئذ نتحقق تعليم وتعلم اللغة العربية. إخوتي في الله، إخوتي في الله، أنا أقول لكم بالتزجر ومن صميم القلب، خذوا هذه اللغة المباركة الطيبة، لغة القرآن، لغة رسولنا الحبيب، لغة أهل الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. इसको बंद कर देना। माशाअल्लाह मुबारक।